उसके बाद क़ारी अब्दुर्रहीम साहब उस्ताद हदीस मदरसा मगराहाट बंगाल, आप तशरीफ़ ले आए तिलावत कलाम मजीद के लिए और 5 मिनट खुद आप अपनी घड़ी में दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द ख़लक़नल इंसान वनअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सुह। الله يا سلام، الله الله. ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. الله الله الله، الله أكبر. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. الله الله أكبر، الله الله. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. نعم نعم، سبحانك يا رب، يا سلام، الله الله. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. الله الله، سلمني يا رب، الله الله الله. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. الله وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. الله الله الله، يرحمني يا رب، يا الله، يرحمني يا رحمن يا رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. الله أكبر. يا سلام. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. صدق الله العظيم. بارك الله في صوتك، ما شاء الله، اللهم زيدك، ما شاء الله.